السلام عليكم، كدايرين اخواتاتي حباباتي؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى ان شاء الله نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو نتوما في احسن حال. اليوم رجعت لكم بعد الغياب ديالي، الحمد لله، اللهم لك الحمد. كنت عيانه شوية، الحمد لله وراني بخير. الناس اللي كتسول فيا، انا حاولت اليوم نبان لكم مباشرة باش تشوفوا راني لاباس عليا، الحمد لله الحمد لله، دازت صحة والحمد لله، اللهم لك الحمد. المؤمن مصاب واللي جات من عند الله مرحبا بها. تنشكركم بزاف كثير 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 الشكر لخواتاتي والحباباتي اللي لقيتهم في هذا اليوتيوب واللي كانوا صحاباتي وسولوا عليا والتليفون. كنشكركم بزاف داخل المغرب وخارج المغرب. زعما صراحة لقيت حبابات وخواتات كثار من اللي كنت كنظن، والحمد لله. كنتمنى لكم الخير والسعادة مع وليداتكم ان شاء الله، وما نطولش عليكم الفيديو. المهم راني بخير وترى كنشكركم بزاف كاملين، راكم عارفين راه قلت لكم غنشكركم، الله يعطيكم الخير. واليوم جيت، الناس بزاف تطلب مني شنو كتبيعي يا حنان، بالنسبة للتليفون شنو كتبيعي يا حنان، بغينا نعرف المنتوجات شنو هذا. اليوم قلت علاش لا نوري لكم داكشي اللي قسم الله اللي حاولت نوجد اليوم. علاش ما نوريكمش المنتوجات ونوريكم الاثمنه، حيت غير في التليفون كاين اللي كيعرف كاين اللي ما تيعرف. المهم بزاف تاع الناس تيسولوني على هاد الاقتراحات، وقلت علاش لا ما نعطيكمش الاثمنه مباشرة. بالنسبة للبنات الحمد لله المخماريات اللي كنت وجدت معكم، وكنت بقى لي رشوش الكحل وما قسمش الله، ان شاء الله مازال نشاركو معكم. هادو هما المخماريات، حتى هاد المخماريه ما كنتش شاركتها معكم صراحة، هادي واعرة كنديرها بعيشه صراحة، فن هادي كنديرها بعيشه. شوفوا كيفاش كتجي. هادي البيضة اللي كنت شاركت معكم هي هادي لترو، وهادي ديال الشعر حتى هي كنت شاركتها معكم. صراحة واحد المنظر هذا رائع. الا كنتي هنا في الصحراء ما يمكنش يجي عندك الضياف ولا تكون عندك شي مناسبة وما تحضريش هاد المخماريات وهاد الروائح وهاد الرشوش، شي حاجة ضرورية. يعني لما حضرتيهمش راه يعني ماشي عندنا هنا صراحة شي حاجة طايحة لابد. انا عشت هنا ولفت هاد الشيء صراحة الحمد لله، لا منظر ولا رائحة ولا تكبيرة، حتى اللي جا اللي دار ريحتهم ما شاء الله اللهم بارك. هادو اللي درت معكم مازال غنشارك معكم هادي البنات، هادي بعيشه ساهله. وغادي ندير معكم رشوش الكحل اللي كان باقي ليا صراحة. سمحوا لي ما كنتش كملت ديك السلسلة، ما قسمش الله، واني الحمد لله على كل حال. بالنسبة للاثمنه ما نطولش عليكم الفيديو البنات، تصوروا دابا كنهضر وبغيت الفيديو يكون طويل لحقاش بحال توحشت نهضر ونهضر معكم والحمد لله. بالنسبة للاثمنه البنات، هذه الخميره البيضاء اللي كنت قلت لكم على حساب ديال الجسم، هذه الخميره البيضاء اللي قلت لكم على حساب تكوني في الحمام ولا تكوني عروس ولا شي مناسبة، هذه راه تتجي رائعة فن ما نقولش لكم. وسمحوا لي راه اليوم حاولت نعطيكم وجهي واخا ما تنبانش، توحشتكم بزاف، والناس اللي مديرين فيا الثقة ديالهم وسولوا عليا وحبوني بحال انا كنقول لكم ها انا مرحبا عليكم. هاد المخماريه البنات هذا لترو كيدير 300 درهم، 6000 ريال. هذا لترو نص لترو ديالو تيدير 3000 ريال. ولاني ما غاديش نقول لكم ما شاء الله اللهم بارك، تكون شي عروس ولا شي مناسبة ولا اختي انت في دارك، ديما كوني عروس في دارك، فيما ندوش نديرها ونمشي للناس. يا سلام بيت النعاس ديالك كيفاش غادي يكون بالريحه ديالو. هذه المخماريه ديال الشعر، هذا نص لترو كيدير 3000 ريال حتى هو، ولترو ديالو تيدير 300 درهم، بحال هما في الاثمنه، غير هذا لترو هذا نص لترو، هذا 300 درهم ونص لترو ب 150 درهم، هي 3000 ريال. بالنسبة لهاد القريعات ها هما، هادي الرشوش الابيض صراحة راه هو رشوش الكحل، دابا نوريه لكم حتى هو كنترسو. هذا الابيض الخميره تاع الجسم، وهذا تاع الشعر، هادو كيديروا 600 ريال، 600 ريال 30 درهم. ما شاء الله البنات راه كنقول لكم ريحه واعرة، ما غاديش نشكر لكم حتى ديروها. بالنسبة لهاد القريعات تيديروا 20 درهم، راه فيهم روائح ما شاء الله البنات، راه تبارك الله الا كنتي غير ايدك بوحدك راه كيديو واحد الكمية كبيرة تبارك الله، راه كتعطل عندك لا ايدك بوحدك. ولا كانوا الناس راه تبارك الله وصل عند راه كيحمروا الوجه. بالنسبة انا بديت بهاد الخمير، راني عطيتكم الاثمنه ديالهم. بالنسبة هادو تحاميل ديال البرد اللي كيسولني دابا، وخصوصا دابا داخل البرد تبارك الله عليهم اقبال كبير. هاد التحاميل ديال البرد ما شاء الله علاش كيصلحوا؟ الناس اللي عندهم الظهر، الناس اللي عندهم الركابي، العيالات اللي كتعطل عليهم العادة الشهريه، العيالات اللي بغاو يولدوا، ما شاء الله ما غاديش نشكر لكم هادو ديال البرد. عرفتي ريحه المساخن خارجه منهم، ريحه المساخن خارجه منهم. هادو تيديروا 5 دراهم الواحدة البنات، 5 دراهم. بالنسبة حتى للرجاله مساكن اللي كيخدموا في البارد دابا وقت البارد في لوزينات، راه حتى هما كيصلحوا ليهم عادي. مساكن كيضرهم ظهرهم، كيضرهم ركابيهم، راه يديروهم عاديين عادي اخواتاتي. بسم الله. دابا خصني نوض باش نوري لكم المكونات. المهم هاني وريت لكم التحاميل ديال البرد. غادي نوري لكم بالنسبة للنيله، بزاف تاع البنات كيسولوني عليها على الحرة، كيخافوا لا يشريوها ما تكونش حره. ها هي البنات، ها نتوما الحرة راه كنت وريتها لكم. هذه ب10 دراهم، هاد القريعه، هاد القريعه عامرة ب10 دراهم. شفتوها البنات؟ اللي بغاتها مرحبا، راه موجودة. بالنسبة للبنات عندي تحاميل ديال الغلط، تحاميل ديال الغلط كنديرهم بودر اوكيب. شوفوا البنات راه d'origine كيديروا 12 ريال كيلو. هادو تحاميل ديال الغلط، هاد القريعه كتهز 40 واحد ب 200 درهم، 4000 ريال. هذا كريم ديال اوكيبي، بودور اوكيبي، ماشي الفاني، بودور اوكيبي. هذا الكريم ديالو صراحة يا سلام، ها هو جامد، كيدار مع زيت الحلبة. كنديرو راسي مازال ان شاء الله نشارك معكم زيت الحلبة. هذا حتى هو المناطق الانثوية تبارك الله، راه كيجي هاد الحبوب من افريقيا. راكم عرفتوا تبارك الله الافريقيات ما شاء الله المناطق الانثوية ديالهم عندهم كيفاش. يعني تقدري اختي هاد الكريم نعطيكم هذا عليه، هاد الكريم البنات دهنية في الوجه ديالك، اللي كاين اللي الوجه ديالها ما تيغلاطش. تقدري المناطق الانثوية راكم عارفينها كاملة كيدهن بهم. حتى ان شاء الله مازال غنشاركوا معكم ونخدموا معكم ونوريكم الطريقة كيفاش كتخدميه ملي كتبغي تدهني به، شنو خاصك ديري عاش تدهني به. بالنسبة للبنات اللي كيشريوهم من عندي راه كنقول لهم الطريقة باش كيعطيك النتيجة. هذه 150 درهم، 3000 ريال رابعه. هاد القرعة كتهز رابعه، 150 درهم. عندي البنات هنا بزاف البنات تيطلبوا لي الدروه ديال الجمل بالاعشاب. ها هي هانتوما البنات، هذه بالاعشاب. راه كنت شاركت معكم هذا الفيديو في القناة ديالي الحمد لله. هانتوما هاد القرعة كدير 50 درهم، فيها رابعه، وهاد القرعات 100 درهم نص كيلو. هانتوما البنات دايبه على حقها وطريقها وبالعشوب ديالها ما شاء الله، الله على ريحه. عرفتي نهار كندوبها في الدار تبارك الله تتبقى الدار ريحتها ما شاء الله بالدروه ديال الجمل. هانتوما البنات الدروه الحمد لله عندنا موجودة، زوينة وصحية الصراحة. بالنسبة للكيلو كيدير 200 درهم، والرابعة 50 درهم، ونص كيلو 100 درهم. بالنسبة للشريحه دابا وقت البرد حتى هي كتكون عليها واحد الاقبال كبير. قرعه قد هادي كنبيعها 100 درهم، الشريحة والثومه وزيت العود، لحقاش شي حاجة ضرورية حتى هي في هاد البرد. كاينه بها الطريقة وكاينه اللي بغيتو نطحنوها. انا كاين اللي كيبغيها مطحونه، كاين اللي كياكلها بحال هكا، كنديرها على جوج جوايه. المهم هاد القرعة ديالها 100 درهم. عندنا الدواء ديال بومزوي وديال المصران وديال المعدة، ها هو البنات حتى هو كنت شاركت معكم الفيديو ديالو شاركته معكم. فيه الخروب، فيه النباك، فيه الكروية، فيه النافع. المهم هاد القرعة 50 درهم وهاد القرعة 100 درهم. القرعة الصغيرة اللي كنقول لكم قرعه صغيرة هي هذه، والقرعه الكبيرة هي هذه، هذه 50 درهم وهذه 100 درهم البنات. بالنسبة للتبريمه ديال الحمام هانتوما البنات، التبريمه ديال الحمام هذه 50 درهم، بالنيله، بالخرقوم البلدي، بالورد. عرفتي تبارك الله وصل على النبي، ما نقولش لكم على تبريمه. وهذه 100 درهم هاد القرعة، هذه 100 درهم، وهذه 50 درهم. بالنسبة للغاسول البنات حتى هو كنت شاركته معكم انتم البنات، كنت شاركت معكم الغاسول. ها هو الغاسول كيدير 150 درهم للكيلو، نص كيلو ب 1500. عاوتاني كاين اللي كياخذ العبار ديالو، كاين اللي كيقول لك قياس 50 درهم. تبارك الله. المهم انا هاد المنتوجات اللي خدمت دابا لحقاش مشيه ليا، هذاك الشيء علاش دابا متوفرة عندي، حيت يوم كل سيمانه كتمشى ان شاء الله. مازال هادشي اللي غادي نخدم دابا نولي نلوح في القناة، اللي خاصكم نصيبوا لكم، ما عندكمش مشكل. بالنسبة لهاد الصابون البنات، يا سلام ما شاء الله اللهم بارك. هاد الصابون كاين هنا صابون ديال النيله، يا سلام البنات، يا سلام عليه صراحة والله العظيم الا تبارك الله وصل على النبي عليه. كاين البنات هاد الصابون ديال الزعفران الحر والخرقوم البلدي، فن يا البنات الخرقوم البلدي والزعفران الحر. هانتوما ها هو راه تلقاو فيه الزعفران داخل، راه زوين. وعندي هاد الصابون ديال اللبان الذكر، شفتوا البنات ديال اللبان الذكر، هادو 25 درهم، 500 ريال القرعة، 500 ريال القرعة، فيها رابعه بحال صابونه على قدها. المهم كاينه ديال الخرقوم وكاينه ديال النيله وكاين ديال اللبان الذكر، راكم عرفتوا كل وحده تبارك الله. تاع اللبان الذكر راه زوين التجاعيد صافي. كاين هنايا العشوب ديال الشعر، الا عرفتوا راه داك الفيديو اللي كنت شاركت معكم ديال مرات البقر، ها هو هاني كنت فتحت واحد المرة درته هنا، كنطحنوه كنخلطوه مع زيت العود. المهم العشوب كاملين ديال الشعر راني كنديرهم، العشوب كاملين تاع الشعر عندي بزاف ديال الاشكال صراحة بزاف. حتى بالنسبة للاملو والله الا عندي مصايب غير باقي ما طحنش. حتى املو بالنسبة للناس تاع برا راه كنصيفطوا ليهم قرعه بحال هادي 100 درهم باللوز وجنجلان وكاوكاو وزيت العود. مازال حتى هو ان شاء الله غادي نمشي عند العطار وغادي نشاركو معكم ان شاء الله بحول الله كي تطحن فرحه. ايوا هادو هما المنتوجات اللي قسم الله دابا. ايوا صافي هادشي اللي كاين والحمد لله. صراحة انا هاد الفيديو غير بغيت نستشر معكم، بغيت نهضر معكم، توحشتكم، بغيت نقول لكم الاثمنه لحقاش بزاف تاع الناس كيقولوا لي شنو كديري، شنو كتبيعي، شنو كتصايبي. هادو هما المنتوجات ديالي الحمد لله اللي كاين عليهم اقبال. واخا الناس ما درتش فيديو كيقولوا لي غير شنو كديري، كنقول لهم شنو كندير كنصيفط ليهم، غير انا من الاحسن قلت ندير لكم فيديو. كاين الناس اللي ما عارفينش، اما تبارك الله كاين اللي كيشريهم ما مدير لا فيديو لا والو تبارك الله، غير كنقول لهم كيقول لك صايبي لينا. الحمد لله على الثقة ديالكم اللي محاطين فيا ولا لا حاشم ان شاء الله، وكنشكركم بزاف جزيل الشكر. وما تنساوش like وتعاونوني لحقاش دابا تعطلت على القناة ديالي، راه المشاهدة بدات كطيح يعني الحمد لله. ونتمنى ان شاء الله، نتمنى يكون خير ان شاء الله القدام. وما تبخلوش عليا، شاركوا مع العائلات والحباب ديالكم. ودابا ان شاء الله غادي نبدا نحط لكم فيديوهات. صافي بحال جمعت راسي دابا، صافي جمعت راسي غادي نبدا نزعم الحمد لله. لحقاش مع الخدمة والتعب والعيا والتليفون وهذا راه هادشي علاش تعطلت عليكم. المهم غادي يكون خير ان شاء الله، نبدا نحط لكم. يلا تهلاو في ريوسكم وساعتكم مباركة، وشكرا وبسلامه عليكم اخواتي الحبابات.